العنصر الأول الخميرة الفورية. نضيف لها بذور الكتان مطحونة. بذور الكتان غنية بالأوميغا 3 والأوميغا 6، تساهم في تسمين الخدود وتسمين الوجه، نفخه بطريقة جميلة. نجمع المكونات بالزبادي الطبيعي. طبقي القناع على البشرة. اتركي القناع على الوجه والخدود لمدة 20 دقيقة. ملعقتين من الحلبة المطحونة. نضيف لها زيت السمسم، يسمن الوجه بطريقة طبيعية آمنة، يعالج مشاكل البشرة ومفيد لكل أنواع البشرات.
اجمعي المكونات بماء الورد. طبقي القناع على بشرة تكون نظيفة، على الوجه كامل، على الخدود. ابتعدي طبعا عن منطقة تحت العين وفوق العين.